السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صعد الرسول صلى الله عليه وسلم إلى المنبر فقال آمين آمين آمين. فلما نزل من المنبر تعجب الصحابة وقالوا يا رسول الله لماذا قلت آمين 3 مرات؟ قال صلى الله عليه وسلم في المرة الأولى أتاني جبريل وقال رغم أنف كل امرئ أدرك رمضان ولم يغفر له فقلت آمين. وفي الثانية قال رغم أنف كل امرئ ذكرت عنده ولم يصلي علي فقال آمين. وفي الثالثة قال رغم أنف كل امرئ أدرك والديه أو أحدهما ولم يغفر له فقلت آمين. معنى الحديث أن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول خاب وخسر من أدرك رمضان ولم يغفر له، إن هو رمضان يعدي عليك وأنت في الآخر ذنوبك هي ومفيش أي تغير خالص في أي حاجة. والحاجة التانية إن اسم الرسول صلى الله عليه وسلم يذكر أمامك وأنت ما تصليش عليه، خاب وخسر يعني أنت خسرت في الدنيا وخسرت في الآخرة. والثالثة من أدرك أبويه يعني أبوه أو أمه أو الاثنين مع بعض ولم يغفر له. الثلاثة دول فرصة اغتنمهم، رضا الأم والأب ورمضان، ونحن يعني خلاص موشكون على انتهاء من شهر رمضان. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال صلى الله عليه وسلم في حديث آخر إن أحب الأعمال أدومها وإن قل، بمعنى اللي أنا في رمضان بصلي بقرأ القرآن بقيم الليل بعمل كل حاجة، بطلع زكاة، بعمل كل حاجة بتقربني لربنا سبحانه وتعالى. بعد رمضان إن شاء الله عاوزين نحافظ ونداوم على هذه العادة حتى وإن قلت، يعني ركعتين في نص الليل يعني تداوم عليهم بدل ما تصلي 8 ركعات ولا 12 ركعة مرة وتنقطع خالص، لا خليهم ركعتين بس في جوف الليل. وبالنسبة للقرآن لو هتقرأ صفحة، لو هتقرأ حتى آية، لو هتقرأ نص صفحة، أي حاجة تقرأها من القرآن الكريم، والمداومة على الذكر والاستغفار والصلاة والسلام على رسول الله، كل الحاجات دي محتاجين نطلع منها من شهر رمضان، هتخلي رمضان بداية للطريق الصحيح مش النهاية وخلاص، مش خلص رمضان خلاص قفلنا المصحف وقفلنا كل العبادات. لا احنا مش عاوزين كده، عاوزين تبقى رمضان هي البداية الأفضل لنا إن شاء الله بعد انتهاء شهر رمضان. والرسول صلى الله عليه وسلم قال برضو صام رمضان وأتباعه 6 من شوال كأنما صام الدهر كله. عاوزين برضو نحافظ على هذه السنة، نحيي سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يخرجنا من هذا الشهر الكريم وقد غفر لنا ذنوبنا وجعلنا من عتقائه من هذا الشهر الكريم. نشوفكم في حلقة جاية من وصايا رسول الله صلى الله عليه وسلم.